سلام خياتي، مرحبا بكم. نتمنى كي يلحقكم la vidéo كامل يصيبكم بخير وعلى خير وصحتكم لاباس. جيت ندير معكم وصفه تاع الحريره اللي تجي بزاف بنينه وهايله وتقدروا ديروها غير هي. هنايا في القدرة درت الزيت، درت مغرفه كبيرة تاع الزبدة كيما راكم تشوفوا ولا السمن، وزدت درت زوج حبات تاع القرعة، زوج حبات تاع اللفت، 4 حبات تاع الزروديه، وحبه بصل تكون كبيرة قطعتهم هكذايا، ودرت زوج حبات تاع البطاطا، ودرت 3 حبات تاع الطوماطيش، و4 سينات تاع الثوم. الثوم لازم باش تجينا بنينه الحريره تاعنا. هاي ليك نقطعها نقطع الثوم ونزيدو نقطعو الحشيش. الحشيش تحب الحريره، تحب الحشيش، ونزيدو نديرو الكرافس، نديرو الحشيش برك ونديرو الكرافس. هذا باش يسحق الحشاوش كيما يقولوا. وهنايا خياتي ندير لها les épices، ندير الملح، الفلفل الكحل. شريت انا التوابل spécialement تاع الحريره، درت راس الحانوت اللي لازم، الزنجبيل، وزدت درت الزعفران، هاي لك الفلفل الكحل، ودرت شوية تاع القرفه، ولا عندكم تاع العود ديروا تاع العود. وهنا خياتي من قبل ما نبدا ندير الحريره ديالي في ال bol ندير مغرفه كبيرة تاع الفرينة ومغرفه صغيرة تاع خميره الخبز وزوج مغارف تاع الخل. هذه يا خياتي كي طيب الحريره كامل نديروها من الفوق اللي تجينا بزاف بنينه وتجي عقده وتمدنا هذيك القروصيه on dirait راكم تاكلوها برا. هنايا نحل هذيك الفرينة ديالي بال fouet ونخليها في الفريجيدار. هنا هذه نخليها في الفريجيدار، قلت لكم نسبقوا فيها من قبل ما نبداو ندوزو الحريره ديالنا. هذا ما كان، راني نزيد لها في الماء حتى تحل معايا هذيك الفرينة ونغطيها ونخليها في الفريجيدار. قلت لكم خياتي بعد ما تقلات لي هذيك الخضرة ديالي كيما البصل دبال كلش نخلوهم يتقلاو مليح باش تجينا بنينه. مرقت هنايا، مرقت بالماء سخون. هنا مرقت بالماء سخون. هنا نكملها les épices، قلت لكم درت هاي ليك زنجبيل، les épices spécial تاع الحريره، راس الحانوت لازم، والزعفران، واللي ما عنده الزعفران يدير الكركم. وهنايا خياتي قلت لكم نمرقوها بالماء سخون، وانا كنت درت لها déjà الدجاج، تحبوا ديروا لها الدجاج ولا تحبوا ديروا لها اللحم. هاي ليك نقلي كامل ونمرق بالماء سخون. هاوليك الزعفران اللي درتو، هادي تجيكم صفرة، تجيكم la couleur تاعها تجيكم بزاف هايلة. امي هادي بالمغرفه سقط لي كاع في المغرفه. انا كنت درت لها شوية تاع القرفه، قلت لكم نتوما ولا ما عندكمش ولا عندكم تاع العود ديروا في غير القرفه تاع العود. وهنايا هاي ليك بعد ما هاي ليك خياتي شوفوا كيفاش تقلت، خليت هذاك البصل يدبل مليح. شوفوا هنا ما كنتش درت لها كامل الماء، وهنا جيت درت معاكم la pâte feuilletée اللي شاركتها déjà معاكم في فيديو. درت 4 كيسان تاع الفارينه، مغرفه صغيرة تاع الملح bien sûr باش ما تجيناش مسوسه وسامطه. هاي ليك كنت درت مغرفه صغيرة تاع الملح، زوج مغارف كبار تاع الخل، 3. هنايا راني نبسس هكذا، ودرت 4 كاس تاع الزيت. هاي ليك خياتي درت 4 كاس تاع الزيت، ومن بعدك نبدا نطم بالماء. الماء ما يكون دافي، يكون بارد، لازم يكون بارد. هنا خدالي حوالي كاس وربع كاس، وكاس غير ربع تاع الماء. هاي ليك هذا كاس كامل. وهنا خياتي واحد النص كاس ولا 4 كاس تاع الماء. نبدا نطم فيها هكا، نخلي العجينة تاعي طرية ما تيبسوهاش، ومن بعدك نغلقها نغطيها بال film alimentaire ونحطها في الفريجيدار تبرد هكذا باش تكون سهلة معايا كي نحلها. هاي ليك نعجنها يا ربي واحد 2 3 دقائق برك، ونغطيها ونحطها في الفريجيدار. وهنا خياتي كنت حابة ندير les manchons، درت normalement شاركت معاكم les soufflés درتهم بالبصل وطوماطيش، وهنا كنت درت هادوما les manchons كنت درتهم واحد 2 fois. هادي درتها بال fromage وال thon، وال deuxième درتها ب la crème، بالكريمه هذيك اللي تجي داخل les manchons. هنايا حليت العجينة تاعي وقطعتها هكذا carré باش تجينا شابه وتسهل علينا الخدمة ديالنا. هذه قسمتها على 3، لا ما عندكمش هديه قطعوها بالموس. هكذا خياتي. هادو تمتم توجدوهم. هاي اللي كان ندير في ال thon، قلت لكم هذه هي العجينة تاعنا، نديرو وحده فوق وحده باش يجينا ال feuilletage. وهنايا هاوليك ال thon تاعي ودرت الفرماج، راني نحرك نخلط هكذايا باش تولي لنا، باش يدخل هذاك الفرماج يذوب. ومن بعدك ندير في الوسط هكذا ونبدا نرولي. هاي ليك نبدا نرولي هكذا، خطره زوج، خطره زوج ثلاثة، ونقطع. ولازم نديرو البيض خياتي هكذا، parce que لو كان ما ديروش البيض يتحلو لكم في الكوشة. وسر الطياب تاعها، قلت لكم toujours تدهنوا السنيوه هذيك papier cuisson، تدهنوه ترشوه بالماء، والسنيوه تاعكم طلعوها الفوق وما تقويوش النار ديالكم، خلوها كيما انا نديرهم على 6، نحيهم على المغرب يجوا سخونين، نحبوهم هكا سخونين. قلت لكم هاي اللي كنا ندورهم هكذايا ونقسم وندخلهم الكوشة. ها منيك شوفوا كيفاش جاوني الشكل تاعهم، جا بزاف شباب. هاي ليك. وهنا خياتي حبيت نشارك معكم واحد الكريمة اللي تجي من الداخل اللي قلت لكم عليها. درت كاس تاع الحليب، زوج مغارف كبار تاع la maïzena، ودرت الملح، فلفل الكحل، درتهم فوق النار، خلطتهم حتى تعقد لي. ودرت هذاك الفرماج اللي راكم تشوفوه فيه هذا، بزاف بنين. ودرت هذا fond d'épices تاع goût تاع، يا ربي نسيت ولا نسيت. وهنايا قلت لكم عمرتهم لداخل، درت هذا عاودتو قلت لكم deux fois، درت هذه تاع la crème لداخل، وزدت درت تاع الفرماج وال thon اللي شفتوهم. وهذيك الكريمة اللي قعدت لي درتها منا ومنا، وزدت درت لها ال fromage râpé. وهذه هي تجيكم كريمة بزاف بزاف بنينه. وشنو كثروا لها باك الفرماج باش تجيكم بنينه bien sûr، والفرماج اللي يكون عندكم ديروا به. وهاي لي خياتي قلت لكم طيبتهم bien، نديرهم على 5:30 هكذاك، نخرجهم على 6:30، كي قريب يأذن، يجوني بزاف بنان وبزاف هايلين. جربوهم خياتي وما تندموش. نقول لكم تهلاو في روحكم بزاف بزاف، وسلام.